ديالي لا يوصف. انا فرحان بزاف وعندي ذكريات زوينين في القنيطره وناس قنيطره عزازين عليا وكنحبهم كيف ما كنحب ناس المغرب كله. ما تصوروش الفرحة ديالي اليوم ملي شفت التجاوب وحسيت براسي مرتاح كنغني في بلادي بين حبابي في الوطن ديالي. الحمد لله بخير. كان مشرف، مهرجان زوين بزاف و la scène كيفاش دايرة وال lights وكاع التفاصيل ديال هذا المهرجان، تفاصيل ديال مهرجان عالمي. فكنحيي المنظمين ديال هذا المهرجان، برافو. الحر اول حاجة اخ قبل ما يكون فنان كنعرفوا لهذا، اخ وصديق وكنفرح ليه في كاع النجاحات ديالو ملي كنشوفو نجح، ولانه يستاهل صراحة وفنان حقيقي وكيكتب مزيان. وان شاء الله غادي يكون عندي اعمال معاه ان شاء الله الكتابه، وغادي يكون عندي ديو معاه باذن الله. كانت رحله موفقة الحمد لله، واستقبلونا الناس، استقبلونا الشعب المصري، استقبلنا بطريقة زوينة بزاف. رحبوا بنا الممثلين، الهام شاهين، هاله صدقي، احمد السقا، بزاف ديال الممثلين اللي رحبوا بنا بزاف. وصراحة الحفل ديال الساحل داز حتى هو زوين، والشيء اللي كيجعلني نتمنى عاوتاني نرجع لمصر ونغني فيها عاوتاني. الله كنتمنى من كل قلبي يجي شي سيناريو زوين، شي فيلم ان شاء الله، نديرو شي فيلم دراما ولا كوميدي اكشن. عزيز عليا la comédie بزاف وما كرهتش ندير ان شاء الله شي فيلم زوين. كاين واحد الديو حنا كنوجدوه، لانه الديو الاول اللي هو عزيز وغالي لقى الحمد لله نجاح في المغرب وخارج المغرب، وهذاك الديو كيعني لي بزاف. لهذا قررت انا والوالد نعاودوا هذه التجربة عاوتاني ونديروا حاجه. راه كنوجدوا لكم شي حاجة زوينة. هذا هي كل شيء عندي. خصني نتصل بها قبل ما نطلع la scène باش كان قلبي كيطمئن وكنطلع مرتاح. كنقول لي ليها ليها ملي كنهضر مع الوالدة ديالي. رائع جدا، رائع جدا، وكنتمنى نعاود نجي ونغني لكم ان شاء الله.